مواطن عمره 18 سنة مروح يتلفح على موتور من غير خوذه، وهذيك قضية اخرى تحكيو فيها بعديك. ضربته كرهبة على طريق المرسى وعنده blessure في ال poitrine وفي راسه وعنده fracture زاد في ساقه اليمين. رد بالك من ال dos d'âne القدام. سامحني سامحني مسيو، ما نجمش ندخل. اسمع، اما توعدني ما تبيع منهم لحتى حد في ال clinique؟ بنتي، هما اساسا ما يشريهم حد، نقصد ما يستاهلهم حد. انا جبتهم بالذمه ليك انت، en plus ما يجيوش على الوجه الكل. باهي شوقي، توا sûr هذوما bio؟ ماك تعرف بشرتي سر جمالي. يا بنتي، سر جمالك في بير، وراس اختي bio. ريتا المرأة اللي جابتهم لي تحلم، قالت لك خدمينهم في ال laboratoire في سويسرا. ريتا الدبوسة هذيا تدهن بيها 3 أيام تخرج كينك دخلت وجهك طولها ودهينة. باهي تو باش مصنوعين هذوما؟ برا عارف إيه باش مصنوعين. آسيا، ريتا المرأة اللي بعتهم لي راهي ثقة ما راتش عيني. اه صار، وهي تو تستعمل فيهم les produits هذوما؟ تي شنو تستعمل فيهم؟ تي وجهها باش يترشق من البيوضية، تحلف قالت لك تبات تشعل في الليل. نعطيك من الاخر، ريتو بابا. شبيه بو؟ غفلني وعمل طلية تخرج ازين من امي. ما بان ريحتها تهبل. عايشة فلوسك شوقي، مش مضروبين لا. انت ماك تعرف اللي بيع المخشوش يخاف من المخشوش. اش قلت؟ قلت لك تا تشوف دوب باش تدهن به باش تدعي لي. هيا نخليك. عايشك. Bistouri mécanique. Pince à disséquer. Pince à disséquer. Ciseaux. شبيك؟ فوت سيبسي واخرج علي، اخرج اخرج. سوار ciseaux. الو. الو اسيا، شنو احوالك؟ عسلامة عمتي، شنو احوالك انت؟ انا لاباس. ثم شكون جايك اليوم لل urgence؟ شكون؟ جارتك اللي تعدي على عينيها زاده؟ لا، هذيك تعمات ça y est، وراجلها يشكر فيك ويعاود. اي الحمد لله، تي ربي يشفيها. شكون زاده باش تبعث لي المرة هذه؟ ماني قابلت واحدة صاحبتي بالصدفة، هي من كلمة لكلمة قالت لي اللي ولدها يفركس على بنت الحلال. اي ومن بعد؟ واش باش يقشر لي الكنارية؟ تي اختنا من القناريه يا عمتي، واحكي لي على بنية الحلال اللي فركس فيها ولد صاحبتك. اي قلت لك عادة، عمره 33 سنة، يخدم مهندس في البترول في قطر، ويحب يكتب صداق وفي الصيف يرجع يتمم العرس، ويحب على مرأة ملتزمة. اما استنى انت ساعة، يساعدك تمشي تعيش معاه في قطر؟ نمشي معاه حتى لافغانستان، وكان لزم نهيج اللحية ونلبس قميص. وهو ما قالكش وقتاش باش يتعدى؟ عطيته l'adresse، قلت له راهي طبيبة في l'urgence. اه يا طبيبة يا عمتي، ايش تزف باهي بركة. وقتاش باش يتعدى بالضبط؟ قال اليوم يحب يتعدى لك، تتعشاو وتتعرفوا على بعضكم. تهنى، انا ديما حاضرة. ايه اعمل حسابك عايش بنتي، وهو ما بيناتنا التليفون عزيزتي. عايشك يا عمتي، ربي فضلك ليا. بسلامة. بسلامة بنتي. الحالة نتاعو pour le moment stable، ما لازمنا نعملو scanner cérébral. والله لا فهمتها منين طلعني، هبطت عليا كي النسر. يا عاد الكياس فارغ والدنيا ظلام والكرهبة بعين بعين، اما انا جاب ربي سياقتي متزنه، انا ما نجريش بالكل. وضوء البلدية ديما طافي. نعرف نعرف، الحمد لله بركي جيتو باللطف. عنده juste fracture في ساقه والاخرين كل des égratignures، حكاية فارغه. نجله، نجله. سامحني ما عطلكش، ممكن نطل عليه برك؟ Bien sûr، نقلناه ال bloc D، خذ l'ascenseur هاكا غادي، troisième étage، chambre 309. يعيشك. أي، غير مزيان. يعيشك، ربي يستر. نجله، شبيك يا اخي؟ ما سمعتنيش كي عيطت لك؟ هاني سمعتك، شنو تحب؟ واش بيك؟ ماكش قد بعضك انت اليوم. ما بيا حتى شيء، لاباس عليا الحمد لله. Écoute، c'est normal، راهم يصيروا الحكايات هذوكم في ال bloc opératoire. L'essentiel اللي جلال متفاهم. اه، انت راه تقراسي باسم سي جلال، نتشرفوا. واه يا اخي، شبيك؟ الكلام الكل ماهوش عاجبك انت؟ وانت تنجم ما تقوليش ديما تحب تحسسني ان انا ياسر نسخر في ال clinique هذايا وماذا بيك الناس الكل يعاونوني. تحبش تكمل تقيس ال tension، تكتب لي ordonnance وكهو. واه، ان شاء الله لاباس. ترى عايش بنتي كح، ترى زيد كح. صحيت. قل لي، الوجع تحس فيها تتحرك ولا في بلاصة واحدة؟ تحرك يا دكتور. عزيزتي، شنو كليت اليوم؟ كليت اليوم الصباح؟ كالعادة كعبة يغرت وكاس حليب وطرف كيك. بيت عزيزة، كح شوية، بيزيد كح شوية تونة. اسيا، ça va؟ شنو à ce point بدلت عليك؟ لا، ما يزيدش من الافلام تاعك. اسيا، لاباس؟ واه، تشبيكم؟ نجله. شحال عندي؟ اغزر لها. شبيك اسيا؟ شبيكم انتوما؟ نعرفكم تغيروا مني راه. يا اخي ما شفتش روحك في المرايه؟ صدقني ça te fait un style. مش ظاهر، مش ظاهر. عسلامة. عسلامة. بربي الدكتور آسيا موجودة؟ دكتور. خرجت مزروبه بقضيه. ما عرفتكش، توا خارجه تجري جهة تليفون. الحقيقة أول مرة باش نقابلها، même pas نعرف وش. كانك جاي على الوجه مش وقته، اما كان قطعه اخرى نحكيو. لاباس؟ لا، ال collègue نتاعنا عمتها توفت. بركة فيها. نوصي حاجة مسيو؟ الحقيقة مسألة شخصية، جيت باش نشوفها. مادام المسالة شخصيه، أتا نعطيك numéro téléphone كلمها عليه. اه باهي. 71 55 11 52. 52. Occupé. مش مشكلة، تو نرجع لها وقت آخر. كان المسالة مستعجله، اتوني نعطيك على les salons de thé اللي مساسه تقعد فيهم. وهي تقعد في les salons de thé؟ شبي مخك مشى الغادي؟ لا، مو نهار الجمعة البيران يبداو مسكرين. وتقعد في البيران زادة؟ شبي مخك مشى لبعيد؟ ما تقعد في البار تحرر في الوقت اللي انت تحل ال boîte de nuit. نعم، boîte de nuit؟ لا حلو، لا حلو. اسيا، ما هو لاباس؟ شبيك؟ شو عندك؟ شنو هو الحبوب هذا؟ ما هو لاباس؟ شبيه وجهك كله ملفت هكاك؟ ما قلت لك ما تخليش الهريسه والجبن. سي جلال، سي جلال، cas d'urgence في العمران الاعلى، une crise cardiaque. شنو؟ Crise cardiaque في العمران الاعلى. دخل اخرى من هكا، انا نفسي لي crise cardiaque. على سلامتكم. تفضل. عسلامة مدام، تفضلوا. شنو يا جماعة خليتوني وحدي؟ مرتي ولادي. مش عارفه. يا اخي وين l'accidenté؟ في البيرو. ايه البيرو وين؟ تحبش نحكي لكم الحكاية قبل ما نطلعوا؟ اما حكاية. سمعت حس مش عادي في البيرو، دخلت باش نثبت. كيف حليت البيرو نشوف في واحد طايح ويتنفس. كيف قربت له نلقاه يخرج في النفس بالسيف. يظهر لي ال coffre-fort نتاعكم فيه حاجة تدوخ. شنو؟ يعني تخلي لكم سارق للدار. يا اخي حبيت تقتلوا؟ يا ولدي والله لا، والله لا حسيت ولا درت بيه. يعجبك شي تو تحب تورطني؟ قلت لك دخلت للبيرو يا اخي لقيته طايح في القاع، يظهر لي عنده الفته. حتى هي بلاد تجيب الفته. شنو هو السي جلال؟ وليك بحات يا اخي. هي وانت في عود تطلب l'ambulance، انت ما اطلب الحاكم. طب والحديث هذا كله زايد، سارق ولا ما هو سارق، الراجل مريض ولازم نداويوه. برا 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 نطلع نشوف واش نعملوا. امشي امشي علي. يا قصر الدهشة هذا سارق يعرف وين يضرب. سليم respirateur. تعالي سيتو في l'ambulance. جيبوا فيسع. بيومي insufflation من الفم. صلي على النبي سي جلال باش نعمل له bouche à bouche. فيسع هيا سوار. اقعد سي اقعد، عنده الحق يتجلط، حتى هو ال coffre فارغ. وفيق رسول. يا بيومي l'ambulance، يا بيومي l'ambulance. L'ambulance، l'ambulance. ماما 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 بابا. Oui. اش بك راقدوني بربي؟ علاش ما كلمتنيش قبل لا تجي؟ سوا Portable عسيتولي. ايه لا يعصب. باهي باهي باهي، شد روحك هاي، عاوني طرف شوي شوي عليه بربي. هكا كل مرة عامل في روحك حالة. شد روحك تمشيش تطيح. هات نحل عليك هات. يسيش غالي عليك خالي. ندخل بساق يمين دار بنتي. علاش ما تكلمنيش بربي؟ اختي فما واحد اسمه شوقي يخدم لهنا، وين نلقاه؟ يا محلاها فيك يا شوقي.